بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام يا أحد يا صمد، يا ذا الجلال والإكرام يا عالم يا حاكم يا ذا الجلال والإكرام يا مدبر يا شديد، يا ذا الجلال والإكرام يا قادر يا مقتدر، يا ذا الجلال والإكرام يا مجيب يا رقيب، يا ذا الجلال والإكرام يا وكيل يا كفيل، يا ذا الجلال والإكرام يا حسيب يا بديع رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا ذا الجلال والإكرام يا أحد يا صمد، يا ذا الجلال والإكرام يا عالم يا حاكم يا ذا الجلال والإكرام يا مدبر يا شديد، يا ذا الجلال والإكرام يا قادر يا مقتدر، يا ذا الجلال والإكرام يا مجيب يا رقيب، يا ذا الجلال والإكرام يا وكيل يا كفيل، يا ذا الجلال والإكرام يا حسيب يا بديع رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا ذا الجلال والإكرام يا أحد يا صمد يا ذا الجلال والإكرام يا عالم يا حاكم يا ذا الجلال والإكرام يا مدبر يا شديد يا ذا الجلال والإكرام يا قادر يا مقتدر يا ذا الجلال والإكرام يا مجيب يا رقيب يا ذا الجلال والإكرام يا وكيل يا كفيل يا ذا الجلال والإكرام يا حسيب يا بديع رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو
الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا ذا الجلال والإكرام يا أحد يا صمد. يا ذا الجلال والإكرام يا عالم يا حاكم يا ذا الجلال والإكرام يا مدبر يا شديد. يا ذا الجلال والإكرام يا قادر يا مقتدر. يا ذا الجلال والإكرام يا مجيب يا رقيب. يا ذا الجلال والإكرام يا وكيل يا كفيل. يا ذا الجلال والإكرام يا حسيب يا بديع رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم
والله بما تعملون بصير. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.